جديد سنة ثالثة من التعليم الإعدادي فيزياء équilibre d'un solide soumis à deux forces توازن جسم صلب خاضع لقوتين. فوالا دونك باغ اكزومبل on a dans cette expérience غنشوفوا واحد التجربة بسيطة. عندنا مثلا واحد الجسم شديناه من طرفين، الطرف الأيمن والطرف الأيسر. إلا خديت مثلا كنجر إلى اليمين بواحد القوة أكبر راه الجسم غيتحرك إلى اليمين، إلا كنجر اليسار بقوة أكبر راه الجسم غيتحرك إلى اليسار. ولكن إلا كنجر اليمين واليسار بنفس الشدة كنلاحظوا بأن الجسم فيه توازن. إذا بقينا هنايا، بقينا في هذه البوزيسيون كنلاحظوا الجسم توازن. التوازن كيعني إيكيليبر. فوالا فوالا ليكسبيريونس هو هادي. ان انو ميتاليك اس دو بوا بي ايكال 0.05 نيوتن il se met à l'action de deux dynamomètres. إذا تجربة مماثلة. عندنا واحد الانو، واحد الحلقة فلزية، خدينا واحد دينامومتر كيجرها اليمين وواحد كيجرها اليسار، كاين توازن يعني ما كاينش حركة. لانو ايطون ايكيليبر لي بوين ا بي سي دي سون الين. شنو هما لي بوين؟ بوين ا هي هذه فين مشدود الدينامومتر، بي فين شاد الانو، سي فين مشدود هنا، ودي هي هذه. دونك بيلون دي فورس. دونك المجموعه المدروسه ديالنا هي لانو. شنو هي الوسط الخارجي ديال لانو؟ لانو كيلمسو هذا الدينامومتر واحد في لو بوين بي، كيلمسو الدينامومتر دو في لو بوين سي، وكاين طبيعه الحال الا قطعنا هاد الخيطين معين الانو غيسقط بفعل الجاذبيه، بفعل تحتير الارض. اذا عندنا دو فورس اف 1 سي l'action du dynamomètre dynamomètre 1، تأثير الدينامومتر واحد sur le corps S، اوكي، على الجسم اس. وكاين اف 2 l'action du dynamomètre 2 sur le corps S. اذا كاين جوج ديال القوى دو فورس دو كونتاكت. ندوزو للفورس ا ديستونس. كاينه واحد القوه عن بعد هي تاثير الارض، وقلنا في الدرس السابق بان تاثير الارض على الجسم اس سميناه لو بوا دو كور اس، ولو كور اس هو لانو في هذه الحاله. اوكي دونك غادي نعمروا هذا الجدول، غادي نشوفوا لي كاركتيرستيك دي فورس ابليكي سور لو كور اس. وقلنا شاك بوين اي كاركتيريزي بار 4 كاركتيرستيك. بوين دابليكاسيون نقطة التأثير، ليني داكسيون خط التأثير، لو سونس المنحى، لانتونسيتي الشدة. غناخدو اف 1. راه اف 1 قلنا هو تأثير الدينامومتر واحد على الجسم. فين كيلمس الدينامومتر الجسم ديالنا؟ كيلمسو في النقطة بي، سيتادير لو بوين بي، لو بوين بي. ندوزو دابا لتأثير الدينامومتر 2 على الجسم اس. فين كيلمس هذا؟ كيلمسو في لو بوين دي. هذه راه النقطة فاش كيتلاقى هذا الخيط مع هذا، باردون، لو بوين سي هذه سميناها سي، لو بوين سي. ليني داكسيون هو خط التأثير. إذا هذا هو خط التأثير، وهاد النقط نقط مستقيمية، يعني المستقيم ا بي، نقدر نقول مستقيم بي سي، نقدر نقول مستقيم بي دي. المهم غنقولوا مثلا مستقيم بي سي، لو دغوات بي سي. حتى هذه راه نفس المستقيم لا دغوات بي سي، يعني تأثير الدينامومتر 2 على الجسم اس. لو سونس الدينامومتر واحد يجر هذا الجسم اس من اليمين الى اليسار، سيتادير دو غوش vers droite, vers la droite. وهذا العكس، هذا كيجر من اليسار الى اليمين، سيتادير دو لا droite vers le gauche، الى اليسار vers gauche. لانتونسيتي الى ردينا البال انتبهنا مزيان، هذا الدينامومتر الاول يشير الى 3 نيوتن، والدينامومتر الثاني يشير الى 3 نيوتن. كنلاحظوا نفس الشده. اذا هنا اف 1 ايكال 3 نيوتن، اف 2 ايكال 3 نيوتن. بالنسبه لبي لاحظوا معايا بي كتعطينا 0.05 نيوتن، عطاوها لنا في المعطيات، ما مطلوبش هاد لي كاركتيرستيك ديالها. دونك اوبسيرفاسيون، بعض الملاحظات. L'intensité de poids de l'anneau est très inférieure à celle de F1 et F2. أول ملاحظة كنلاحظوا بأن شدة الوزن 0.05 أصغر بكثير على 3 نيوتن. 3 نيوتن هذه الملاحظة الأولى. Alors on peut négliger la force P، يعني يمكن إهمال، يعني يمكن اعتبار هذا الجسم فقط تحت تأثير قوتين F1 et F2. Voilà. Devant les forces F1 et F2, et par suite on peut considérer que l'anneau S est soumis seulement à deux forces F1 et F2. ملاحظة ثانية، كنلاحظوا هاد القوة F1 عندهم نفس خط التأثير بي سي بي سي.
sens opposé هذه de gauche vers la droite والأخرى de la droite vers la gauche يعني منحيان متعاكسان même intensité 3 نيوتن 3 نيوتن هذه هي الملاحظة الثانية. On remarque aussi que les forces F1 et F2 ont même l'action AB même intensité F1 égale à F2 égale à 3 نيوتن de sens opposé et on écrit F1 égale à moins F2 pour F1 de B vers A et pour F2 de A vers B. إذا عندهم منحيان متعاكسان وحده من اليسار لليمين والأخرى من اليمين لليسار. إذا من هنا غادي نستنتجوا أشنا هما شروط التوازن. متى يكون جسم في توازن خاضع لقوتين عندما يكون خاضع لقوتين. Donc si un corps est en équilibre soumis à deux forces alors ces deux forces ont la même ligne d'action. أول شرط للقوتين نفس خط التأثير même intensité نفس الشدة et sens opposé منحيان متعاكسان. إذا هادو هما شروط توازن جسم صلب خاضع لقوتين. فوالا ريبريزونطاسيون دي فورس غادي نمثلوا هاد القوتين قلنا عطاونا F1 إيكال F2 إيكال 3 نيوتن دونك وغادي نختاروا مثلا واحد السلم اوكي مثلا غناخذ 1.5 نيوتن بور 1 سنتيمتر اوكي شحال عطاونا في لا فالور دو F 3 نيوتن بشحال غنمثل 3 نيوتن بواحد العدد اكس ما عرفناهش علاقه ثلاثيه x égale à 1 fois 3 sur 1.5 c'est-à-dire x égale à 1 fois 3 sur 1.5 إلا حسبت هذه غنلقى 2 سنتيمتر وغنطبق هذوك الخاصيات اللي قلنا في الجدول سيتادير غادي نمثل كل قوة بسهم طوله 2 سنتيمترات غنبدا ب F1 فوالا 2 سنتيمتر نقطة التأثير هي B في هذا المنحى هذا اوكي هذه هي لا فورس ابليكي دو ديناموتر F1 sur l'anneau والقوة التي يطبقها الدينامومتر F2 غادي تكون نقطة التأثير هي C في هذا المنحى هذا غنمثلها حتى هي ب2 سنتيمترات وهذه هي F2 اوكي اذا كنلاحظوا نفس الاتجاه يعني نفس المستقيم منحيان متعاكسان هذه من بي الاخرى من ال بي الى الاسفل او الى اليمين ونفس الشده يعني هذا السهم راه الطول ديالو 1.5 سنتيمترات ونفس طول السهم الثاني فوالا اون باس ان اكزرسيس دابليكاسيون باش نفهموا اكثر ندوزو لواحد التمرين تطبيقي دونك exercice d'application. On accroche un solide S à un dynamomètre. Le solide S est en équilibre. يعني ربطنا ولا علقنا واحد الجسم في واحد الدينامومتر في هذا الشكل كيشير ليه هذا الدينامومتر وربطناه في واحد الجسم S في لو بوان A. اوكي G est le centre de gravité du solide. G هذه النقطة G هي مركز ثقل هذا الجسم هذا. Le système étudié et le corps S on donne l'échelle 1 cm représente 1.5 نيوتن. يعني 1 سنتيمتر على الورقة تمثل 1.5 نيوتن اللي كيشير لها الدينامومتر. Donnez le bilan des forces exercées sur le corps S. يعني ما هي القوى المطبقة على الجسم S. إلا خدينا هذا الجسم S ديالنا هو هذا ما هو المحيط الخارجي ديالو يلمسه الدينامومتر في النقطة A ويوجد تحت تأثير جاذبية الأرض. إذا كاين جوج القوى شنو هي القوة الأولى لو بوا du corps S و لو بوا راه كنرمزو ليه ب P اوكي يعني تأثير الأرض على الجسم S وكاين تأثير الدينامومتر على الجسم S غادي نسميه l'action du dynamomètre sur le corps S إذا هناك قوتين فقط اوكي راه الجسم في توازن ما كايناش حركه اوكي Donnez les caractéristiques de la force F exercée par le dynamomètre sur S. وكنعرفوا ان لي كاركتيرستيك كاين 4 مميزات point d'application ligne d'action sens l'intensité نبداو point d'application هذا الدينامومتر يلمس الجسم في A راه c'est une force de contact localisée يعني le point A ليني داكسيون خط التأثير راه هو هذا المستقيم وهذا المستقيم هو مستقيم عمودي أو رأسي يمر من A c'est-à-dire la droite verticale passant par A اوكي لو سونس راه هذا الدينامومتر يمنع الجسم من السقوط يعني تجر إلى الأعلى c'est-à-dire du point A vers le haut
لانتونسيتي راه الدينامومتر الا انتبهنا مزيان الدينامومتر كاين واحد العلامه هنا يشير الى 3 نيوتن سيتادير هذيك لانتونسيتي دو لا فورس اف ايكال كوا ايكال 3 نيوتن سيتادير اف ايكال 3 نيوتن اوكي السؤال الثالث ديدوير لي كاركتيرستيك دو بوا بي يعني غادي نستنتجوا المميزات ديال بي. وشنو هي هاد بي؟ هي الوزن ديال الجسم اس لو بوا تأثير الارض. ديدوير يعني غادي نتذكروا شروط التوازن. اشنو هما شروط التوازن؟ للقوتين نفس خط التأثير، يعني هاد لا ضغوط فيرتيكال باس باغ ا غادي تكون هنا لا ميم شوز، لان عندما يكون جسم صلب في توازن للقوتين نفس الاتجاه ميم ديريكسيون. ما الحيان متعاكسان، هذه فيغ لو هو الاخرى فيغ لو با فيغ لو با. نفس الشده هذه 3 نيوتن وحتى هذه غادي تكون بي 3 نيوتن. بقات لينا هذا بي راه قوه عن بعد سيت اون فورس ا ديستانس، والقوه عن بعد نقطه التاثير ديالها كيكون مركز الثقل سيتادير لو سونتر دو غرافيتي جي سي لو بوين جي، هذه كتسمى سونتر دو غرافيتي جي. اوكي maintenant représenter le force les deux forces غير نمثلوا هاد القوتين غنمثلوهم باش نمثلوهم غنستعملوا واحد السلم. راه عطاونا السلم 1.5 سنتيمتر لكل 1.5 نيوتن، غنستعملوا من جديد العلاقه الثلاثيه. on a 1 سنتيمتر sur la feuille 1 سنتيمتر على الورقه يمثل 1.5 نيوتن شده القوه. احنا غنحط نيوتن تحت نيوتن، راه عطاونا 3 نيوتن غنمثلها بواحد العدد ايكغيك. اذا شحال غنمثل ايكغيك 3 فوا 1 سور 1.5 غنلقاو 2 سنتيمتر. اذا غنطبق فقط هذوك القواعد. نبداو بي. بي لو بوين دابليكاسيون هي جي 2 سنتيمتر فيغ لو با. غنرسم هذا المستقيم هكذا وناخذ 2 سنتيمتر. هذه هي لو بوا دو كور اس. بالنسبه لاكسيون دي دينامومتر سور لو كور اس نقطه التاثير هي ا فيغ لو هو. اوكي وناخذوا ميم انتونسيتي نفس طول السهم 2 سنتيمتر. فوالا مون فورس اف. دونك ديرنيير اكزرسيس كالكولي لا ماس دو كور اس اون دون جي ايكال. هنا كنتذكروا واحد المثلث راه كنا شفنا في الملخص ديال الدرس، كيكون هنايا بي وكتكون هنايا ام وكتكون هنا جي. الا بغينا بي هذا قلنا قسمه وهذا ضرب. الا بغينا بي هي ام ضرب جي، بغينا جي هي بي مقسوم على ام، بغينا ام هي بي مقسوم على جي. الوغ اون بغينا دابا ام اون لا ماس ام سي بي سور جي. بي سي 3 نيوتن 3 نيوتن، جي سي 10 نيوتن بار كيلوغرام. اوكي هي 0.3 مشات الكيلوغرام باردون مشات نيوتن مع نيوتن كتبقى الكيلوغرام كيلوغرام. وإلا بغينا نحولوا على الغرام غنضربوه في 1000 هي 300 غرام. إذا هذه هي الكتلة. وللتذكير فقط راه الكتلة مقدار ثابت لا ماس انفاريابل كونستانت، بينما شدة الوزن يتعلق بالمكان. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وكذلك الإعجاب، ولا تنسى أيضا مشاركة القناة مع أصدقائك لتعمل. شكرا على المشاهدة.